طبعا يا جماعة، الليلة انا جاي اتكلم لكم عن موضوع كلجات ال social media. ديل مجموعة من الشباب فسخوا وجلخوا وخلوا نفسهم زي البنات بالظبط. فقبل ما نبدا حلقتنا اليوم، اي زول يمشي يجيب كوباية الشاي بتاعته ويركب سماعاته ويتضارى له في اي ركن في البيت عشان يسمع الحلقة دي. Let's go. في زماننا ده، المرة لما تيجي تقعد قدام المراية نص ساعة ساي تلقى راجلها شام الوضع للدين. اما هم الكلاجات دي اللي عندهم استعداد يقعدوا لك قدام المراية باليوم واليومين و3 ايام بدون ما يملوا، وفي الاخر تيجي تسالها ده شنو اللي انت بتسويه ده، تلقاها بتقول لك دي حرية شخصية وانت مالك بي، دي شخصيتي وانا اعمل فيه اللي انا عايزاه. هي انا الشخصية اصلا يا انت ولا انت ولا يقول لك شنو اصلا ما معروف يا فاسخه. تلقاها لك لابسه لبس انا ذاتك ما عارف دخلته في كراها كيف. والحاجة التغيظك ان هم بيكونوا عارفين ان هناك في صقور قاعدين مشركين في اي مكان، ولما يجي صقر ينخسها ساي تقعد تقول له حرام عليكم، انتوا ما عندكم اخوان في البيت؟ خلينا من اخوات بنات ديل، انتوا ذاتك انتوا عرفتوا الحرام والحلال من وين عشان تقعدوا تتكلموا عليه اصلا؟ انتوا لو بتعرفوا الله وبتعرفوا الحرام والحلال ما كان عملتوا ده في نفسكم اصلا. تلقى لك شاد لك حاجبها ده 3 متر، والحاجب التاني تقول شادينه بنبله ولا شنو ذاتك ما معروف اصلا، وتجي ماشية لك في الشارع وهي بتكون عارفه ان هناك في صقور مشركين، بس بتعمل نفسها ما عارفه حاجة. وكمان انت عارف الصقور دي حالتهم بيكون كيف، طول عمرهم عايشين في خيالهم وهم اصلا قاعدين في وسط الناس، لكن موصلين لعقولهم انهم قاعدين في الصحراء في حتة بعيدة. لما يشوفوا لهم غنمايه ساي بيكونوا تعبانين للدين، ما بالك لما يشوفوا لهم كلجه زي دي حالتهم بتكون كيف؟ بالنسبة لهم اكنهم شافوا غنمايه Pro Max ما حلم الجعان عيشه ولا كيف؟ ولما تديه كيس عيش كامل ده اكنك اديته الفرن كله. عشان كده هم لما يشوفوا كلجه ساي بالنسبة لهم ده اخر اصدار في الغنم. وما اقول لك كمان لو شافوا لهم بت فاكه شعرها ساي هيسووا شنو؟ مش قبل شوية قلنا حلم الجعان عيشه؟ المرة ده لو جبت له الفرن كله ما هيأثر فيه. ما دايرك تستغرب، عارف ليه؟ عشان المرة دي هتلقاها فرق عن المرات التانية كلها. تلقى لك ماشي وراه ويقعد يريل. انا داير اقول لك من كتر الرياله بتاعته لو فتحت ماسوره مويه ما هيكون زيه. لحد هنا والخمسينات انتهت، بس الكلام لسه ما انتهى. like واشترك بالقناة وما تنسى تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. اشوفكم باذن الله الحلقة الجاية في مقطع جديد. سلام. ملحوظة صغيرة، ما تنسى تشير لصاحبك الكلجي.